يقول: هل تصح صلاة الضحى جالسا في الطائرة؟ نعم، صلاة النافلة عموما يصح أن تكون على الراحلة، والراحلة في زمن النبي عليه الصلاة والسلام كانت الإبل، وفي وقتنا الحاضر الطائرة والسيارة والقطار والسفينة ونحو ذلك. فإذا كان الإنسان في سفر وكان على إحدى هذه المركوبات فلا بأس أن يتنفل ولو إلى غير القبلة، يومئ بالركوع والسجود، وهذا إنما يكون في صلاة النافلة خاصة ولا يكون في صلاة الفريضة.